بحب أقول لك يا حضرة الممثل القدير بأنه نحن كشعب سوري ما هاجرنا من بيوتنا وأراضينا بسبب المي والكهرباء والاقتصاد، نحن تهجرنا بسبب الظلم والقمع والإرهاب، بسبب آلاف الشهداء وآلاف المعتقلين، بسبب البيوت اللي تدمرت بسبب نظام الأسد وإيران وروسيا، بسبب المجازر اللي ارتكبها نظام الأسد بالغوطة وبانياس وحلب وحماة وإدلب واللاذقية وغيرها. كل محافظة بسوريا، كل شبر بسوريا نزف دم بسبب نظام الأسد. شايف البحر؟ في جواه أسرار وحكاية كتير، إذا بتسأله أمواجه بترد لك عن كمية الظلم والقهر اللي تعرضوا له بسوريا بسبب نظام الأسد. هذا البحر ياما بلع أطفال ونساء وشباب بسبب القمع اللي تعرضوا له بسوريا. غامروا بحياتهم وضحوا بحياتهم كرمال يحصلوا على حياة حرة وكريمة، مو علشان مي وكهرباء واقتصاد ووجه بشوش ما عم يشوفوه بالمطارات، ما بسبب فاسدين ومسؤولين. المسؤولين والفاسدين موجودين من عهد حافظ لليوم، ما تغير شيء. خليك على دكة الرماديين ولا تعطينا مواعظ بالوطن والمواطنة. سوريا رح ترجع قوية بثوارها والمؤمنين بثورتها.